بغيتي وليدات كيكونوا متفوقين في دراستهم وتهناو عليهم من مشاكل اللغات اللي ولاو كيشكلوا عائق كبير للتلاميذ؟ بلا ما تشوش، الحل كاين في مدرسة رواد النجاح. كنعتمدوا على اساتذة واطر تربوية متفوقين وعندهم خبره في المجال التربوي ومنهجيه كتواكب التكنولوجيا. في مدرسة رواد النجاح كنوفروا لوليداتكم بيئة تعليمية آمنة ومجهزة بأحدث التجهيزات الرقمية اللي غتساهم في تطوير قدرات الطفل ديالك. وماشي غير هادشي، راه كنحرصوا حتى على تحقيق القيم الدينية من خلال غرس المبادئ الإسلامية، وما نساوش الأنشطة الترفيهية اللي كتطور من مهارات الطفل ديالك. ايوا شنو كتسناو؟ راه هذه هي الفرصة باش تسجلوا وليداتكم في المقر ديالنا المتواجد بالصخيرات، او اتصلوا بنا على الرقم التالي 06 61 04 41 41 أو 05 37 74 29 74. مدرسة رواد النجاح، المدرسة الرقمية بامتياز، هي اختيارك الأول.